المعروف ان الانسان كي يطيح en panne d'essence يرفد bidon ويروح la pompe à essence يديباني روحو حتى يلحق la pompe. لكن انسان كي تكريفي له الروضه واش راح يدير؟ لازم يدي الروضه ل l'organisateur. السيميرو اخترع ابداع جديد، انه يدي البيدون ويعمره بالهواء باش ينفخ الروضه. ما نطولش عليكم، اللي يفهم يفهمني واش راح يصرى. اي شويه هكا. عمو عايشك. عمار. عمو ها. عمو عمو، شوف، الله يعيشك، الله يعيشك، الله يعيشك خدودك. يا بابا جا. ايه صحيح، عمرها بالماء هذيك، ماشي بالهواء. لا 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 لا. الروضه عمو. لا لا، ماشي تاع الروضه هذا، هذا تاع الماء. ماشي هو بس. لا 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 لا، تاع الماء هذا، ماشي تاع الهواء. ما هنا. الماء ثم كاع. هو. ما يجيش. الروضه. يجي فيها الهواء. أو بابا مسكين. روح جيبو جيبو، خدموا له الروضه. الروضه ثقيله. شوف كيفاه. عمو شويه هو، عمو عايشك عايشك. صح منك. عايشك عايشك عمو، والله وانا احبك والله. غا وشنو؟ والله شويه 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 هو، صح عمو، صح والله. يا ميرو يا ميرو، سبحان الله، شوف طيبة الأشخاص والتفاهم تاعو، رغم هذا الشيء دار له قوسطوه ودار له الهواء داخل البيدون باش غير يخطيه على خاطر هبلو. باي. شكون أنا؟ صباح الخير الحاج، لاباس؟ بخير؟ ديروا النفس تعيش، تعمروا النفس تاع، ديروا النفس. بعد ما جا ميرو جا جدو حسان مع زوجته على خاطر عنده مشكل الربو، مريض asthmatique. وش يسحق؟ يسحق له هو les poumons. هيا فهموني في هذه، زعما يديروا له الهواء. هيا شوفوا. راني شد ها ها منا قدام يدي. تعيش، دير له شويه نفس، انا وراسك دير له شويه نفس، هو خاص له شويه نفس، هذا ما كان غير شويه هواء برك. تعيش انا وراسك، معليش هو اماك احلو نفس. دير له انا وراسك شويه نفس. لا لا، مالف هو هكذا يدير برا، مالف. دير له انا وراسك اخويا العزيز راح يموت. دير له انا وراسك، دير له شويه نفس، ما كاينش les pompiers ولا حاجه. قدرت انا دير شويه نفس، مسكين قطعنا شويه نفس. خويا مازالك هكاك، ما كاينش هنا les pompiers ولا كاينش حاجه. حاولني وعليه هكذا قطع فيه نفس، حاولوني ما نعرفش نستعملو هنايا، ما كاينش les pompiers هنايا ولا كاش واحد ارواح عاونو، ارواح تعيش، ارواح دير له نفس هنايا، ارواح ارواح تعيش دقيقه. ما حبش يدير له هذا، قال لك دير لي شويه نفس. دير لي انا وراسك sauver، انا راح يموت. شتي كيفاش؟ يا يما العزيزة كيفاش ندير يا ربي؟ كيفاش نديروا له؟ يا ربي العزيز، واش دير له؟ واش دير له؟ الحاج كيفاش الحاج؟ ما كانش ما عندكش كرسي، ما تكونش كرسي، كرسي يقعد عليه عليه عليه، جيبوا له كرسي. يا يما الحاج غاوي، او جاب له كرسي وجاب له. يا ربي العزيز ديروا شويه الفس، هو حب الفس. طرقوه بالعقل بشويه بشويه، طفل مسكين ما يقدرش، كرسي مكسر. يا يما العزيزة العزيزة دير شوية، دير له شوية. يا ربي يا ربي يا ربي. وين رايح؟ وين رايح؟ تخلعت هو، واش راه صاير؟ راه يا ما راه صاير والو، ما كاين والو، ما هذه غير الكاميرا الخفية مع جدو حسن. ندير لك شوية في الصورة، ندير لك شوية في الصورة. السلام عليكم. شكون أنا؟ خويا حبيبي هذه في رمضان شرف بيا تي ان شاء الله. هكذا حلوة. لا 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 باس. هذيك. هذيك. هذيك.